بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إن شاء الله. في الفيديو ده هنتكلم على introduction بسيطة لل DDL statement. DDL statement اللي هي Data Definition Language، اللي هي موضوع ال Create Object. وفعلا عايزين نوضح إن إحنا هنتكلم على مجموعة Objects، مش هنتكلم على tables. يعني by default الناس كلها ممكن في دماغهم relation database يبقى تمام، هنتكلم على table و relation ما بينهم. لا، هي التيبلز ده تمام، هو من ضمن اهم العناصر او هو البيزك يونت ستورج كومبوننت الموجود عندي، بس مش هو الاوبجكت الوحيد. يعني عندي اوبجكت اسمه فيو، عندي اوبجكت اسمه سيكونس، عندي اوبجكت اسمه اندكس، عندي اوبجكت اسمه سينما. كل دي داتابيز اوبجكت هنتعامل معاها ان شاء الله ونتعلم. طب ايه هو التيبل؟ هو طبعا بيقول لي البيزك يونت اوف ستورج، هو اليونت الاساسيه اللي بخزن فيها البيانات بتاعتي. الفيو بيقول لي logically represent a subset of data from one or more table. الفيو عباره عن جمله سيلكتيه في الاول وفي الاخر من تيبل واحد او اكتر. السيكونس بيجنريت نمبر numeric value، بعمل generate numeric value ممكن استخدمها مثلا في برايمري كي معين. كل ما اضيف موظف جديد او كل ما اضيف قسم جديد اوتوماتيك بشكل اوتوماتيك كده ياخد النيكست فاليو على طول من السيكونس المتتاليه الرقميه. السيكونس دي بالظبط كده عامله زي يا جماعه لما بتروح بنك او شركه اتصالات، كل ما بيدوس الموظف على زرار معين بيطلع النيكست نمبر. النيكست نمبر ده اللي هو ايه؟ النيكست فاليو اللي موجود عنده في السيكونس بتاعته. يمشي السيكونس 1 2 3 او 10 20 ايا كان، حسب طبيعه الداتابيز او حسب طبيعه المكان. الاندكس بيقول لي طبعا ده بيمبروف البرفورمانس جدا. فهرسة زي ما انت مثلا لما بتفتح كتاب فيه فهرس بتوصل للبيانات اللي فيه اسرع بكتير طبعا ما يكونش فيه فهرس. السنة بيقول لي give internet name to object. يعني ايه الكلام ده؟ بدي اسم تاني للاوبجكت. يعني مثلا على سبيل المثال تيبل اسمه طويل قوي، عايز ادي اسمه مختصر شويه، والتيبل يفضل اسمه زي ما هو. يعني تيبل مثلا او فيو اسمه فيو امبلوي ديتيلز مش عارف ايه وانفورميشن مثلا. فعايز اختصر الموضوع شويه، فبعمل ايه؟ بعمل حاجه اسمها مثلا اسم تاني او اسم ايه، اسم مستعار او اسم اخر يعني. اعمل التيبل او للفيو او لايا كان الاوبجكت، اقدر اقول بيه الاوبجكت ده بالاسم التاني اللي موجود عندي. طبعا الكلام ده كله ان ديتيل هنشرحه، بس بنقول تفصيله صغيره. طيب عشان نعمل تيبل نعمل ايه؟ بيقول لي والله لازم نتبع بعض الرولز. اول حاجه ان التيبلز او الداتابيز اوبجكت ده لازم طبعا يكون بيجن وزيتر، يبدا بحرف. ممكن يكون بيحتوي على ارقام جوه، مفيش مشكله. ممكن يكون بيحتوي اللينس بتاعه من 31 كاركتر، ده الماكسيموم لينس بتاعه. ممكن يحتوي على اي زد كابيتال او اي زد سمول او ارقام او سبيشال كاركتر، بس ما يكونش في اول حاجه ارقام. ممكن يكون تاني تالت حاجه رقم، مفيش مشكله. ماست نوت دوبليكيتد، ما ينفعش طبعا يكون عندك داتابيز اوبجكت او تيبل وفي تيبل بنفس الاسم قبل كده موجود في الداتابيز، مفيش حاجه اسمها دوبليكيتد. ما ينفعش يكون ريزيرفد وورد. فكره الريزيرفد وورد اللي هي عمليه الايه تكرار، في سوري عمليه اللي انا باخد اسم محفوظ او كي وورد محفوظه اسمي بيها تيبل. يعني بالمعنى كده ما ينفعش اعمل تيبل اسمه insert او تيبل اسمه delete او تيبل اسمه update. عشان تقدر تكريت تيبل لازم طبعا يكون كرييت ليك بريفريج على ده، ان انت تقدر تكريت تيبل من الاساس. واحنا ريزر اللي احنا داخلين بيه اوريدي الاتش ار. في اول فيديو قلنا له دي بي اي جراند دي بي اي، فاديت له كل الصلاحيات. طب انا ما كنتش مديله الصلاحيات دي، يبقى كان لازم كان ياخد الكريت بريفريج، لازم يكون هو يكون ليه بريفريج صلاحيه يعني ان هو يقدر يكريت. وليه طبعا ستورج اريا، ليه مكان يقدر يخزن فيه الداتا بتاعته. التيبل عشان تقدر تعمل تيبل لازم بتحدد التيبل نيم، وجوه التيبلز نفسه بتحدد الكولم نيم والكولم تايب. الكولم نيم اللي هو زي مثلا سين البلو اي دي. طب الداتا تايب بتاعته ايه؟ نمبر مثلا 5 حروف 6 حروف، ست ارقام، 4 ارقام سوري، وهكذا. لو مثلا فيرست نيم اللينس بتاعه قد ايه؟ كام كاركتر؟ 7 كاركتر 10 كاركتر 20 كاركتر، فبتحدد اللي انت ايه محتاجه بالظبط.
هنا مثال بيقول لي لو هتسلكت على بيانات من other user، يعني user مديك صلاحية معينة عشان تسلكت عنده الداتا، تقول لي select مثلا asterisk from اسم اليوزر دوت اسم التيبل. ولما يجي ان شاء الله الشابتر بتاع البريفريج، ان حد يديك جراند او يديك بريفريج اللي انت تسلكت من عنده، هنستخدم الحاجات البسيطة دي ان شاء الله. بيقول لي طبعا ممكن تستخدم حاجه اسمها ديفولت اوبشن. ايه الديفولت اوبشن دي؟ وانت بتكريت التيبل ممكن تقول لي حاجه زي كده بسيطه، تقول لي مثلا كرييت تيبل اسمه هاير ديتس، ده اسم التيبل، في تو كولم اي دي وده نمبر و8، 8 ارقام يعني الماكسيموم بتاعه، وكولم تاني اسمه هاير ديت، وبيقول لي ديفولت سيس ديت. يعني ايه ديفولت سيس ديت؟ يعني هو لو سابه فاضي باي ديفولت هيتحط فيه ايه السيس ديت. طب عايزين نشوف المثال ده. لو كده جيت عملت create للتيبل اللي اسمه higher dates، التيبل created زي ما احنا شايفين. وقفنا هنا على التيبلز وعملت refresh، لقينا higher dates أصبح فعلا موجود أهو. دبل كليك عليه. بصوا يا جماعة، لو جينا هنا عملنا عملية insert، جيت هنا قلت له الموظف ده الكود بتاعه رقم 1 وكومنت سيف. بصوا ده خد تاريخ النهارده افتراضيا، ديفولت فاليو بتاعته تاريخ الايه اليوم. فده هنا بيقول لي كلمه ديفولت دي ممكن تحط ديفولت فاليو معين. ممكن مثلا لو ده تاريخ سيستم ديت ممكن تثبت تاريخ، يعني هو في تاريخ ثابت كديفولت ديت، او مثلا سالري ثابته كديفولت سالري وهكذا. فاللي بيجي بعد كلمه ديفولت هو الديفولت فاليو. في حاله ان انت ما عملتش insert هيتضاف الديفولت فاليو دي من تلقاء نفسها. ده مثال بسيط اهو، create table في مجموعة columns department number، دي name partial 2. ان شاء الله النهارده بقى هيبقى دورنا في الفيديو ده، هيبقى دورنا بالتفصيل نتكلم على ايه partial 2 والنمبر وايه هو اللينس والكلام ده كله السايز بتاعه. وبعد كده created date، ده اسم الكولوم created date، والتايب بتاعه date، والديفولت سيزد هيحط فيه باي ديفولت سيزد. فهنا ده مثال بسيط جدا على ازاي تكريت تيبل. وطبعا عشان تديسكرايب بتقول لي ديسك، فبيقول لك والله لما تعمل ديسك طلع لك اسم الكولم والداتا تايب، اسم الكولم والداتا تايب. ولو انت عامل حاجه اسمها كونسترينت زي ما شاء الله هنعرف الشابتر ده ازاي نعمل كونسترينت. عامل كونسترينت ان ده ما بيقبلش نون فاليو، فساعتها هتلاقي هنا ايه كلمه نوت نوت ديبارتمنت نمبر. لو انت مدي كونسترينت نوت نوت كنا نلاقي هنا كلمه ايه نوت نوت. فده باختصار شديد فيديو مقدمة كده لحد ما إن شاء الله نبدأ بقى في الفيديو الجاي نتكلم على موضوع الداتا تايب، ونبتدي إن شاء الله نتكلم خطوة بخطوة على عملية الكرياتيف. السلام عليكم ورحمة الله.